اهلا، صباح النور. بارك الله. يا هلا اهلين. الله يخليك يا رب. بحكي معك يوسف مطر من حيفا، من خبرات اورنج، شركة اورنج. يا هلا اهلين. الله يخليك، حكوا معك من اورنج من يومين ثلاثة؟ من يومين ثلاثة؟ لا والله. بقاعة تلفون. ايوه. الله ينعم عليك، لك مفاجأة كثير حلوة بأورنج. شو هي؟ يعني حضرتك ربحت 80,000 شيكل يا أستاذ. لشو؟ على رقم تلفونك البيت، مش على تلفونك 050، على تلفونك البيت اللي هو 6982. ايوه. احنا كان عندنا اليوم مسابقة يا أستاذ باسل بمناسبة مرور 13 سنة على هذه الشركة. والله العمر كله. الله يخليك يا أستاذ. عملنا مسابقة على 19,000 رقم تلفون طبعا لبيزك. هلا اخترنا منهم فقط 6 ارقام، كل رقم من الست ارقام يا استاذ معنا 80,000 شيكل مزومان. سكان بقاعتها. ايوه. حضرتك واحد من الاشخاص الستة اللي ربحت 80,000 شيكل يا استاذ باسل. اها. يعني ببارك لك، الف مبروك. تسلم تسلم. الله يخليك يا رب. هلا المبلغ كأنه لساتك انت صاحي من النوم؟ والله السبعة صحيت من النوم انا. متأسفين على ازعاجك. ولا يهمك. الله يخليك يا رب. هلا المبلغ اللي انت ربحته تستلمه اليوم الساعة 2 بعد الظهر. اليوم الساعة 2 احنا طالعين لعندك على بيتك في بقاعتها. يا ميت اهلا وسهلا. الله يخليك يا رب. راح نسلمك يا نص المبلغ مزومان، يعني 40,000 شيكل مزومان. وشك نقدي مزومان بنصرف اليوم قيمته 40,000 شيكل. اهلا وسهلا. نعم الله يخليك. وثلاث مخشرين ايفون بتحكي فيهم لمدة 45 يوم مجانا بدون اي دفع وبدون اي تخيبوت. اوف. اي نعم. وبعد 45 يوم، بعد 45 يوم المخشرين بضلوا لك، اما بتتخيف بيهم لاورنج، اما المخشرين بضلوا SIM free. كيف يعني SIM free؟ يعني بتحط فيه السيم اللي بدك اياه. اها اها. اما ما عندك تخيبوت بشيء يا استاذ. اي نعم. شو الاسم قلت لي حضرتك؟ يوسف مطر بحكي معك يا استاذ. يوسف مطر البركة. الله يخليك يا رب. اهلا بيك. اي رقم تلفوننا سجله عندك؟ دقيقة عشان ما بدك على هالخبر بدك 1000 احرق لسه بس. الله معرفتك الطيبة احسن من كل المصاري. يا ميت اهلا وسهلا بيك، هلا بيك. دقيقة بس يا عمي، دقيقة. ولا يهمك. يوسف مطر، يعني هاي بيعملوها كل سنة ولا كيف بيعملوها؟ اي نعم، لا مش كل 3 سنين. اليوم 3 سنين حكيت لك بمناسبة مرور 13 سنة على هذه الشركة. وبمناسبة دخولنا بسنة 2012. يا سلام. لانه احنا طبعا رح ننزل، اذا انت بتوافق طبعا رح يكون في عملية تصوير لك، اذا انت بتوافق، اذا مش موافق ما في مشكلة. يا عمي اهلا وسهلا فيكم، تعالوا انتم. ومش بس هيك، وانا عندي عادي بعمل بدك نلاقي قلم على الصبح. هتنقلني الدقيقة، نقلني. 0546. ايوه. حطيت 0546. ايوه. اي نعم، 400. ايوه. 728. دقيقة شوي بس لأعمل له شمرة. بدي أعمل شمرة. أخي يوسف، أنت بدك تيجي معهم طبعا؟ احنا اي نعم 4 موظفين، انا وكمان شاب وبنات 2 جايين لعندك. وبنات 2. اي نعم. هلا كنا طبعا في عندك براثين خاصة بالحمل. هذه البراثين حضرتك لازم تتوجه تحضرها اسا. شو هي؟ البراثين المطلوب منك بتكون عبارة عن 5 كروت فيش جاد من كروت الحمل اللي بتسمع فيهم. في كروت احنا اليوم نزلناهم على السوق، هذول بيكونوا مثل كرت الفيش جاد بس بيكونوا تابعين لاورنج او لتليفون او لسلكوم، لثلاث شركات مع بيزك اللي عملنا عليهم مسابقة. وين هاي بتكون؟ هذول خليني احكي لك ليش هم هذول الكروت عم. هذا كل كرت بيكون على ظهره 13 رقم من الشمال ليمين. اذا بيطلع عندك على كرت واحد من الخمس كروت رقم 30 30 يعني. بتاخذ الجائزة الكبرى اللي قيمتها 30,000 دولار بنص ل 80,000 شيكل، اذا بيطلع عندك رقم 30. هلا ابونا جيري 30 ما طلع عندك. ايه. بهذه الحالة بضل عندك بكل الاحوال 80,000 شيكل، وكل كرت بداله 2000 دولار حتى لو ما ربحت شيء عليه. يعني بضل عندك بكل الاحوال 10,000 دولار بنصف لل 80,000 شيكل. قديش حق الكرت؟ كل كرت 150 شيكل، يعني كلفوك 750 شيكل الخمسة كروتي. اها. هناك بيعطوك وصل كبلاب الكروتي، لانه عن طريق الوصل الكرت سيم كمان بيرجع لك. طبعا بيكونوا معكم الكروتي، انا بشتريهم. الكروتي انت شخصيا لازم تتوجه تحضرهم تشتريهم. من وين بدي احضرهم؟ اول ما تشتريهم. كيف؟ من وين بدي احضرهم؟ يعني في عندك اقرب نقطة عليك يا استاذ في كريات شموني، او في عندك في خطورة جريليت. اها. اي نعم. كريات شموني وحتصور جريليت. اي نعم. طيب. طيب وغير هودي؟ كيف؟ وغير هذول؟ هذا هو المطلوب منك يا استاذ. بس بدك تخيبوت بشيء ثاني. بس كم كرت قلت لي؟ 5 كرت. اول ما تصل لعندهم انا بحكي لك معهم. طيب ماشي. بس في هون بمسعدي في عندنا نكودات حشكات ما مش موجودين في الوسط العربي الكويتي. لسه ما نزلوا، يعني لنا تقريبا 3 ايام منزلينهم على الوسط اليهودي. اها. اي نعم. طيب بس قدر انا كمان شوي بنزل بشتريهم من كريات شموني. من كريات شموني؟ من كريات شموني. برجع لك كمان ربع ساعة بحكي لك بديوك وين بكريات شموني. أكثر من ربع ساعة، ما نص لغسل لا هيك ما بتعرف أنت. مش مشكلة، كمان نص ساعة. أنت على كل حال أول ما تفوت كريات شموني ارفع لي تليفون. إيه طيب ماشي okay الله حبيبي. يخليك، تشرفنا معرفتك. نحن أكثر. بس اللي هون في عندنا ال כתובת عندنا تبعتنا مسجلة، ال כתובת تبعتك مسجلة بقاعتها. هلا أنت في بقاعتها ولا في مسعدة بلا مؤاخذة؟ أهلا وسهلا فيكم. ماشي. وأنا كمان نص ساعة برجع لك تليفون بحكي لك بديوك وين في كريات شموني. طيب ماشي okay يا حبيبي. أهلين عمي يوسف، هلا بك. أهلين أهلين. هاي بدي لقيت محل فيه كرتسين، أفضل كرتسين. حتى لو كانوا مخرين ثاني بس ما في مشكلة بينفع، لو حتى لو كانوا تعاون 90 شيكل. كيف؟ لو كانوا 90 ما في مشكلة، يعني مش تدفع 150 شيكل وين تكون مكتوب فيهم كبلاء بيطلعوا 750 شيكل. بس قدر امبا ما هو هون كرتسين ما يسا دخلها وظل طالع على البلد. يا بس معي أنا بحكي معك. بندخلهم هون سوا، بندخلهم. مش فاهم عليك. بندخلهم سوا بقول لك هون، بس تجوا بس تطلعوا انتم. ما كرتسين لو تصلوا هون بندخلهم سوا، بعطيكم هون بندخلهم انت. شو تفحصهم؟ תן לנו לעבור מחר את חיפה על הגביע. رقم 30 ولا لا؟ رقم 30 حكيت لك بضل عندك بكل في عندك كمان بيطلع عندك 7500 دولار مع 8000. طيب بلاهن هذي ما في كنش يعني تيجوا بلاهن يعني؟ بس هذا 80000 ما فيك. طيب ما انا عندي، ما انا بس قادر بقى، ما نحن دغري على المية دي بنعبيها. بدك تعبيهم عن طريق المحاشير هون عندك في ببقاثة، ببقاثة. اي نعم. عندي طحنات، انا عندي طحنات. اسمع، انا بعبي من هونيك، يعني انا بعبي كرتسين كل من تتعامل مع Top Up؟ ايوه. ما مع مين تتعامل، مع حوزي؟ لا، بتعامل مع شاب من طبرا اسمه صالح. بتعامل مع Top Up بشكل هو بيتعامل معهم بشكل مباشر. شو المشكلة عندك استاذ باسل؟ يعني بعد هالوقت كله تمنيت لسه ترجع على بقاعتك كمان مرة وتنعبيهم، بياكل معنا كثير وقت يعني. شو؟